البطل انور من ابطال شعله الصدرين، مدرب قاعة شكوك مع الكابتن قصي عضو الاتحاد، بالوضع الطبيعي الاستعداد لبطولة كلاسيك العراق، مليان عضلات، رامي السباعي العراق، double biceps، الرجل تتكلم، صلوات على محمد وال محمد. قرب علي شوف التفاصيل. هلا روح على ال bi، روح على ال bi، روح. ايوه شنو بي محلو؟ مقبض. اي صلوات على محمد وال محمد. خلع امامي. posing. شلون ما posing يابا؟ ما شاء الله. عافية. حلو. ريبوكس جانبي. شد على رجلك يطلع عنده مرات. عافية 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 عافية. صلوات على حلو. الرجل دبابة ومشرينه. الظهر ماكو منه بالعراق. الجمعة اول مرة رجعنا لورا، راوينا الشجرة طلعت ما شاء الله شجرة لبنان. حلو. خلع بعد دنق راسك شوية، باوع 7 نيسان من فوق، 8 شباط من جوا. حتى الجولف حلو. ورد شيل شيل عافية عافية. خبط ظهرك بعد شوية من جسمك للامام. مو الاناره مو اي ظلمت الاناره والله. الاناره مو هي ال triceps. الكتف بعد ذبه هيك، ايه باع الرجل دبابة. افلح من صلى على محمد وال محمد. اللهم صل على محمد وال وحده كبس. رجلك شدها شدها بعد جسمك النفخة هي فوق. عافية. حلو. ايه الساعد، ال bi، ال tri، الكتف. راح يموت finish. ايش قد بعد السباق؟ اجمع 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 وحده جمع ثلاثي. اجمع انور. ايه هو تعب تعب. حلو. الصدر شلون مشطب. حلو ما شاء الله. الوزن 100 كيلو غرام ونتمنى له التوفيق. تصفيق يا تصفيق. زيود ستار ستار صادون صانع النجوم.